بكم في البشير. اهلا بكم في البشير. لاحظ المعاني الجميلة. اهلا بكم في اهلا بكم. اهلا بكم قعدة الامور حصان بكم في اهلا بكم في اهلا بكم اهلا بكم. تفضل تفضل. اهلا بكم. اهلا بكم. اهلا بكم في اهلا بكم في تحية من نهر دجلة المن بشير شو. اهلا بكم. اهلا بكم البشير. اهلا بكم. اهلا بكم في بشير شو. اهلا بكم في سوق سوق الليلة جمعه، سوق سوق الليلة جمعه، سوق سوق الليلة جمعه. اهلا بكم في لاحظ الاثار الجميلة، لاحظ. في مدريد من أمام قصر جمهورية البشير، أهلا بكم في البشير شو إكس. كافي كافي كافي، خلص خلص. اهلا بكم. تقدرون تتابعون برنامج كل جمعه الساعة 9 على قناة DW العربية. تقدرون تدزونا على مواقعنا على الفيسبوك، ما ادري متى هذا غيروا اسمه سوكتها، فايبر وتويتر ويوتيوب وميتا، ما ادري متى، ما ادري شو اسمه هذا. وتقدرون تدزونا. اولا انا مريض، ما ابي حيل امشي، ما ابي حيل اقعد، ما ابي حيل انام، ما ابي حيل اقدم. تعبان 30,000، تعبان مريض، ولكن عضيت على النواجذ وعضيت على الجراح وجيت دا اصور الحلقة. فباشر عقبه من يسالوكم احمد البشير ايش قدم للعراق، قولوا لهم قدم حلقة 12 وهو مريض، وفاء للمهنيه الصحفية والاعلامية. تعبان، صفقوا لي اليوم مريض وتعبان، صفقوا لي. واذا صفقت راح اصير زين يعني هسه مثلا؟ بعدني تعبان ما غير شيء. اما العراق فهم تعبان، وتاريخه متروس حروب، حاضره متروس مشاكل، مستقبله الله كريم، اهم شيء يكون عنده مستقبل، مو مشكلة شنو المستقبل. اكو ناس تقول السبب هي اسرائيل، السبب هي امريكا، السبب لانه احنا خوش اوادم وصايرين جسر للطيبين، السبب هو موقع العراق الجغرافي، السبب هو الزئبق الاحمر اللي ما موجود بالعراق اللي على اساس. اما احنا فخلال هذا الاسبوع اكتشفنا انه سبب الحروب والمشاكل بالعراق هو طرف ثالث، بس مو الطرف الثالث مال هادي ولا الطرف الثالث مال قيس، وانما الطرف الثالث مالتنا هو السبب. فرويد كان يقول سبب الحروب، سبب المشكلات الاقتصادية، الجوع هو الجنس. سبب الحروب، سبب المشكلات الاقتصادية، الجوع هو الجنس. الجنس هو سبب الحروب، والجنس المقصود بكلام فرويد هو مو النوع. فمن اقول لك الطرف الثالث هو السبب، دا احكي حرفيا مو الغاز، ما يحتاج تصير ذكي حتى تفتهمني يعني. 1 2 3. والفرق بين هذا الطرف الثالث والطرف الثالث اللي تحكي عنه ميليشيات، طرف الميليشيات دائما ضام راسه، طرفنا دائما مطلع راسه. طرف الميليشيات من يرفع راسه يفلش راسك، طرفنا اذا يرفع راسه يرفع راسك. طرف الميليشيات يأذيك اذا تسوي له شيء، طرفنا يأذيك اذا ما تسوي له شيء. طرف الميليشيات يهددك اذا تروح لاماكن حرام، طرفنا يهددك اذا ما تروح لاماكن حرام. بس الطرفين يشتركنا بشغله واحدة، كل طيحان حظك وحظ البلد من وراهن. يخللك تركض من الصبح لليل وما تلحق، حتى شغلك تعوفه من وراء هذا الطرف مالتنا هذا. ها؟ ابطل سيدي. ليش بطل؟ ما 3 نسوان سيدي وما. على حد على جاسم. 3 نسوان؟ ليش؟ يقول انا جاستك ما تكفي، يعني هو من يعني 3 نسوان ما ما له سيدي، ما له. حقك نعطيك 12 يوم، كل واحدة لها 4 ايام. زين؟ جزاك الله بالخير سيدي. كفن يعني؟ جزاك الله بالخير. يعني 5 ايام عشان تطيب. جزاك الله بالخير. فوق وجبتك ولا تبطل ولا عليك تبطل. انا عندي سؤال، ورا ال 12 يوم شلون بيحيل يقاتل الاخ الجندي؟ عزيزي السيد العميد او العقيد او القائد، الاجازة مالتك ال 12 يوم لازم تنطي عليها شهر اجازه حتى يستراح. 12 يوم اذا يقاتل بحرب التحرير ما يتعب هالقد. صلوات على محمد. والله. ثانيا، حتى من اقول لك هذا الطرف مستعد يدمر حياتك تصدقني. انت تخيل المنتسب هنا ما استقال من داعش ومستعد يحمينا من صدق بدون منيه، بدون منيه ها، وما ياخذ مقاعد بالبرلمان. واذا القائد مالته عاف السلك العسكري ورشح وخسر بالانتخابات هو ما له علاقه، ما يجيبوا الظاهر، يبقى يحمي الوطن عادي. المنتسب ما استقال من داعش وراح يستقيل من وراء الطرف الثالث. تخيل ايش يلعب الطرف الثالث. اما ثالثا، وهاي رسالتنا للمراة، مثل ما تلاحظين الرجل ما يكتفي بامرأة واحدة، يحب بنية طويلة، يحب بنية قصيرة، يحب بنية مليانة، يحب بنية ضعيفة، يحب بنية تحكي هواي، يحب بنية تحكي قليل، يحب أي بنية تمشي بالشارع، يحب أي بنية شايفها أو ما شايفها. لأن الرجل مثلي حاليا تعبان، بس الفرق أني تعبان وجاي أقدم حلقة. هاي النقطة لازم تثبتها للتاريخ، هاي النقطة. أما ليش الرجل يحب كل شيء؟ فالرجل يعني الرجل يحب الحياة والمرأة هي الحياة. راح أجيب لكم مثال ممتاز لحب الحياة، وهو الشاعر الذي قرر أن يعبر عن مشاعرنا كرجال من كتب شعر على المرأة وقال: طويلة ونازكة وجنك شطب ريحان، من تمشين أحس خرخشة بدلالي. هنا أبو الأكبر يحب الطويلة كأنها شطب ريحان. قول إجت الطويلة، يكتفي كرجل بالطويلة؟ طبعا لا، الزم. تقول ما تعرف تحب، ما ضق طعم الشوق إذا ما تعشق قصيرة. قول اجت القصيرة وصارن طويلة وقصيره، كرجل خو ما يقعد يسكت؟ طبعا لا. تفضل. مع جل احترامي للشقر للبيض، بس مملوح يا الاسمر. قول جت السمرة وصارن طويلة وقصيره وسمره، كرجل يقعد ويسكت؟ طبعا لا، الزم. يا لون القطن يا مندوب، ليش البنات البيض يملونك يصيرن سود؟ اش محلات التناقض بيك، لونك لون ثلجة بس طبع بارود. الله شحاط ويطينك وصرت شلون؟ فهميني اريد ارتاح، انت بنية لو عنقود؟ الله يا عنقود، الله الله. هي ما اعرف ليش البنية اسم من تشوف بنيه تقول انت بشر لو عنقود راح تكيف. الله انا عنقود، الله والله جديات. ليش يعني الله كأنك عرمو؟ ليش عنقود؟ ترى مو فد شيء، حتى وزن مو لون، ما ادري. الله يا قطن يا مندوف، لميت لك 4 بدقيقتين. تعالي عزيزتي البيضة، اقعدي بصف صديقاتك الطويلة والقصيرة والسمرة. والشرع لو يحلل أكثر من 4 كان طبعا الأوروبيات والأفريقيات والكنديات والآسيويات. ما تعرف تحب، ما ضقت طعم الشوق إذا ما تعشق الصينية. وهاي من الأدلة على أنه الرجل ما يكتفي بامرأة واحدة. حتى أبو وسام من يقول ما بين حب وحب أحبك أنت، يعني صح يحب وحدة بس رابط فيشه ويا 40 وحدة غيرها. بس يلا مو مشكلة، هسه أنا مريض وتعبان، ما يعني اعترضا بعد على كاظم. يلا أنا أحيي كل رجال اللي هو زلمة اللي يجي يتزوج المرأة الثانية والثالثة والرابعة. أنا أحيي الرجل يكون هو قد المسؤولية ويكون تحت ولايته أو تحت أمرته أو هو مشي عدة بيوت. هذا زلمة، هذا رجال. ويكون عنده صوت هيجي ومن الصبح طباع قاعد ليش طباع. والله هذا يعني زلمة هذا. والله ست أحييك، الله كلنا نحييك. علي المنصور يا أول واحد يحييك. جميع رجال العالم حاليا جاي يحيوك، وجميع نساء العالم حاليا اذا شفنا واحدة من اشردي. الرجل الحقيقي هو اللي تكون تحت امرته 3 نسوان، وحده تجيب له شاي، وحده تخط الهياء، وحده تشرب هياء. هو ينتشي ويقول اح. ملك الحبشة lifestyle. انت تعرفين انه انا جاي الشاقة صح؟ هذا برنامج ساخر والله. واضح انه انا دا اتهكم. انا طلعت ويا جعفر بحلقة وقلت انا ما ضد التعدد مال الزوجات. والله مريض وتعبان ومو مال انام بالسيارة وبارده. والله انا رجال ترى كل الكلام اللي اقوله هنا ساخر، والله العظيم لا يمثل المؤسسة التي اعمل بها، الله وكيلي. لن نقبل ان تقوليني ما لم اقول، لن يا ممنوع. تعدي على خير ان شاء الله، تعدي على خير. نرجع لفرويد اللي من خلاله افتهمنا سبب الحروب والازمات اللي جاي نعيشها، لان الرجل كان يحب كل شيء، يحب المتوقع وغير المتوقع. كثير من الأسئلة التي تتردد بأن علي الشيخ لحد الآن ما كاشف عن حبه، يحب من؟ فأنا اليوم أحب أصارح الجمهور وأصارحكم كلكم، أنا أحب لزلمة. ها؟ ايش قال؟ هو انا مريض وتعبان بس ايش قال؟ شنو؟ علي الشيخ شو تحب؟ يعني حرية شخصية بس يعني فاجأتني بصراحة. ومو بس انت فاجأتني، يعني العراق مفاجئني بصراحة. علي ما حد سألك تحب منو؟ انت قررت تصرح عن حبك بملء ارادتك. ما دام مصر تعبر لنا تفضل كمل، تحب من؟ عمي انا احب لي زلمة، انا مسؤول عن حكاية تحكيها دنيا بلا ابو هاشم كل شي ما بيها. الله الله ما ابي حيل اقول الله والله. صفق صفق يلا صفق. صيح الله صيح الله بصوت عالي. الله الله الله. مو بس انت تحبه والله، منو اللي ما يحب ابو هاشم؟ مو من حقك تحتكر حب ابو هاشم لك وحدك. هي الناس بالعراق ما بقى لها غير بس شغلتين تتمسك بيهن، وجهات نظرها ونظرات ابو هاشم. هاك شوف شوف. من عيوني الصدر تعرف، من عيوني، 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 يعرفوني بيوم الكلفة يعرفوني. لا يابا مهند، لا يابا إيزيل، لا يابا كيفانش، شو اسمه هذا؟ كيفانش. السيد المفروض يعوف السياسة ويسوي مسلسل اسمه بس نظرات. تخلص الحلقة كلها السيد. من عيوني الصدر تعرف، من عيوني، من عيوني الصدر تعرف، من عيوني، من عيوني الصدر تعرف، من عيوني، من عيوني الصدر تعرف، من عيوني. حتى واني مريض وتعبان اقلد لكم نظرات واسوي لكم مشاهد حتى تعرفون ايش جاي اقدم للعراق. اما السيد فخلي نشوف ايش جاي يقدم للعراق بالله ما دام طلع هالاسبوع بمؤتمر صحفي. رسالتي الى القوى السياسية التي تعتبر نفسها خاسرة في هذه الانتخابات. هلا بك سيد، بس اوقف عندي تصحيح، مو رسالة الى القوى التي تعتبر نفسها خاسرة بالانتخابات، يعني ما كتبوا منشور قالوا احنا نعتبر نعبر عن حالتنا، لا هي خاسرة بالانتخابات فعلا واضح يعني. قوى خسرت بالانتخابات، صار لهم شهر جايبين افراد من الحشد ويهددون لانه خسرانين بالانتخابات. وانا هنا مسوي الخمس حلقات الفاتن لانهم خسروا بالانتخابات، والحلقات اللي قبل الانتخابات حتى يخسرون بالانتخابات، وخسروا بالانتخابات. وحتى اذا تعطوهم مقاعد هم خسرانين بالانتخابات، وحتى اذا تعطوهم وزارات فهم هم خسرانين بالانتخابات. فتصحيحا لكلامك، القوى السياسية التي خسرت بالانتخابات مو التي تعتبر نفسها خسران، يعني هي خسرت. لا تعصبني وانا تعبان ومريض سيد. انت عندك فراسه ما يحتاج اشرح لك هذا الشرح كله. انت نظراتك وعيونك صار لنا ساعة نحكي بيها، المفروض بس تدحج على السالفة تعرفها. السيد اذا تسمح لنا، يعني ماذا لو تعذر عليكم تحقيق حكومة اغلبية شاملة او حتى جزئية؟ ما الخيارات المطروحة امامكم للذهاب لتشكيل الحكومة المقبلة؟ انت شرقية؟ مبين. انا لا، انا يوتيوب. ها. ها. شوف انا من راح اشتري رقيق. افتحها، هاي حمراء، هاي حمراء، اعرف انا اعرفها حمراء، افتحها تطلع بيضاء. نفس ها. وين هذا المراسل فشل السيد؟ وين؟ تعال تعال جيب، تعال جيب لي، تعال تعال تعال. من السيد يقول لك انت مراسل بالشرقيه تقول له ايه. واذا كنت بغير قناة تعوف المؤتمر الصحفي تروح تستقيل، وتقدم CV للشرقيه وتشتغل بالشرقيه وترجع تقول له اي سيد انا بالشرقيه. مو قاعد وتعبان ومريض واحكي عن فراسه السيد ونظرات السيد تجي تخربها. ها كمل سيد، والله ما لك علاقة، فشله مسحها بوجهي، ما لك علاقة. كمل، ما لك علاقة. هذا المراسل اعتبره بالشرقيه، لا تخليه يغثك ولا يهمك سيد. بالشرقيه لو بالشرقيه؟ بالشرقيه. هاي كم شاهد هسه؟ هذا وين يشتغل هذا؟ بالشرقيه. خلاص تؤمر سيد، لا تخليه يغثك. انطينا اهم شيء جاي تقوله بهذا المؤتمر الصحفي، انطينا ولا تضوج. قطع كل العلاقات الخارجية بما يحفظ للعراق الحبيب هيبته واستقلاله إلا من خلال الجهات الدبلوماسية والرسمية، وعدم التدخل بشؤون دول الجوار وزج الشعب العراقي بحروب خارجية لا طائل منها. 4. حل الفصائل المسلحة أجمع، حل الفصائل المسلحة أجمع ودفعة واحدة، وتسليم سلاحها كمرحلة أولى إلى الحشد الشعبي عن طريق قائد القوات المسلحة. شوف، قال قائد القوات المسلحة وليس القائد العام للقوات المسلحة، إذن ما يقصد الكاظمي. أريد أفسر بكيفي، شنو أنا حر، بس هم يفسرون كلام السيد، أنا أفسر كلام السيد. وهنا عندي بس تصحيح ثاني، مو بس تسليم سلاح الفصائل للحشد كمرحلة أولى، هاي المايكات مال اتجاه وآي نيوز والطليعة وبلادي وبقية اتحاد الإذاعات الإسلامي لازم يسلمن ويا السلاح، لأنه هاي قنوات عايشة بخيرات الحشد، عايشة بنعيم الحشد، عايشة بفضل هيئة الحشد. ولهذا السبب وردا على هاي الدعوة حل الفصائل، قررت الفصائل تتخذ موقف معاكس. أخ والله مريضان. وهنا اجى واحد سامع بنظرية هذا الاسبوع انه الحروب سببها الجنس، وقرر يستغل الكبت اللي موجود عند الشباب حتى يفرغه باتجاه حرب حقيقية استعدادا للمنازلة الكبرى. أعلنت كتائب سيد الشهداء فتح باب التطوع في صفوفها بالتزامن مع اقتراب ما وصفته بساعة الحسم والمنازلة الكبرى. ودعا الأمين العام للكتائب أبو آلاء الولائي عبر تغريدة له على تويتر: أبناء شعبنا العراقي المقاوم وفصائل المقاومة، نرفع مستوى الجهوزية تحضيرا للمواجهة الحاسمة والتاريخية مع الاحتلال الأمريكي بعد انتهاء موعد انسحابه من العراق نهاية العام الحالي. مع اقتراب ساعة الحسم والمنازلة الكبرى، تعلن المقاومة الإسلامية كتائب سيد الشهداء عن فتح باب الانتماء والتطوع لصفوفها، وتدعو أبناء شعبنا العراقي المقاوم وفصائل المقاومة لرفع مستوى الجهوزية تحضيرا للمواجهة الحاسمة والتاريخية مع الاحتلال الأمريكي في 31/12 بعد الساعة 12 ليلا. ما أن تحين لحظة وتنتهي المهلة بعد الساعة 12 من مساء يوم 31 من كانون الأول المقبل. وأكدت التنسيقية في بيان تلته في موقع الاعتصام أن سلاح المقاومة الذي كثر الكلام عنه في الأيام الماضية وعكف البعض مصرا على زجه في المناكفات السياسية الأخيرة سيكون حاضرا لتقطيع أوصال الاحتلال بعد انتهاء المهلة المحددة للانسحاب. الظاهر العراقيين راح يعيشون اجواء احتفالية جميلة بليلة راس السنة. سماء العراق راح تغطيها، ما نعرف اذا صواريخ الكاتيوشا، المسيرات، مولعب ناري. اني فشنو؟ قعدت الصبح لقيت ابو الاء يريد يسوي مقاومة. فاتح باب التطوع. لعد من 2003 شو تسوون لي هسه؟ هسه راح تقاوموهم؟ لعد الفات شنو كان هذا؟ لا اريد يفتح باب التطوع للمقاومة، يعني بعد لحد الان ما عنده مقاومين يقاوم بيهم. الفات شلون صرتوا بيه مقاومة بالسوالف؟ شنو هاي؟ ترى دقيق هاي دقه ناقصه، وقف نص حياتنا شقوا طينا فصائل المقاومة، فصائل المقاومة، طلع هسه راح يجمعوهم متطوعين للمقاومة. ها عيني فشنو؟ قعدت الصبح لقيت الدعوة مال ابو الاء متعرضه لحمله تعفير بالشارع العراقي، وأنا هسه هم بودي اجرب عفره الله يشهد، ولكن حاشا للبشير شو ان يسخر من ضمائر المجاهدين، وحاشا لنا ان نسخر من ابو الاء العراقي. خما ابو الاء العراقي اهانه وراح تقيم علينا دعوه وضوج، عادي ترى اهانه، انا اسف اذا اهنتك. شوف هي الخطة مال المقاومة بكل العالم تلزم المقاتلين مالتك وتباغت بيهم العدو. ابو الاء راح للعدو وباغت المقاومين مالته، دق بيهم الباغته مو بس الناقصة. ولكن ما يخالف، لكل جواد كبوة ولكل حمار عفره ولكل ابو الاء تغريدة، مو مشكلة. ابو الاء انطاهم موعد للمنازله الكبرى، تدري مو هاي يعني هي كانت المرحلة الاخيرة هاي، فمستحيل هذا البرنامج يوقف ضد ضمائر المجاهدين على مود هيك شفصه بسيطة. وابو الاء من يهدد على يعني على امريكا اخذ الامور بجديه. وهنا احب اذكر الامريكان بصولاتنا الجهاديه اللي طلعتهم من العراق. ترى المره اللي فاتت من طلعناكم من العراق لا عبالكم طلعناكم بالسلاح، احب اذكركم بشنو طلعناكم. تريد أنت تريني أم أريك؟ تريد أنت تريني أم أريك؟ أم ميت ابنها أم أريكة، ألف نعلة على والد أمريكا وألف نعلة على أبو دزهم علي. بلشنا وبينا حاطت بل شحاطات، مو شحطة شحطينا، بل شحاطات. طلعت أمريكا ضربا ما طلعوا ترى بالبندقية. اني فشنو قعدت الصبح لقيت امريكا طالعه بالشحاطات، بالشحاطات مو بالبندقيه. ما تصدق، ما تصدق. تريد انت تريني امريكا؟ مو اكو ازين شاربك بالشحاطه. المالكي وقع اتفاقيه خروج الامريكان بالشحاطه، قال هاي الاتفاقيه، هاي اتفاقيه، يلا اطلع، يلا اطلع، يلا اطلع، اي هاي اتفاقيه. وعلى راسها وحيل وحيل وعلى راس ايج. مع تحيات عاهد المالكي. مرخصتكم انا اسف تكرمون يعني، بس لواقعيه المشهد. كان ترى كان كلش عنيف ضد الامريكان المالكي، كلش عنيف كان. واذا بال 2011 طلعنا امريكا بالشحاطات، فهالمره راح نطلعها بابو الاء. شوي خفيفه وانا مريض ما بيها حيل والله، هيك على الخفيف. هسه منو يخوف اكثر، ابو الاء لو الشحاط؟ انا ما ادري. تقدرون تسالون ضمائر المجاهدين. يلا شباب خلي نبدي نجمع شحاط مجاهدين لابو الاء، خو ما نتفاشل ويا العالم يعني لا سمح الله. وين الشعب؟ وين الجمهور؟ وين الزلم؟ وين المتطوعين اللي ما يردون روحهم؟ حد اليوم وصل المتصلين والمتطوعين إلى 23,000، والأعداد غير قادرة على التواصل دائما. أنا يمكن تليفوني وصل حد أنه أنا يعني خلاص ما أقدر أرد على 3 تليفونات بوقت واحد، وغيرها من الناس، الشخصيات، الأحزاب، وهذا حتى أحزاب اللي يسمون مثلا التيار المدني أو المحسوب على قوة تشرين، أشياء يعني غير متوقعة. حتى من أربيل أعداد اتصلت ووصلت بالمئات للتطوع. أنت لازم من الرمادي، من أنت من تطلع من البرنامج الآن، وهذا كله مسجل. مجتمع اتصلوا بكم ناس من الفلوجة يريدون يتطوعون مع كتائب سيد الشهداء، يعني اتصلوا بك جماعة. نعم، وإذا ومن أربيل حتى أنا أطلعك على الخاص نعم. هم خربوا. يابا يقول 3 تليفونات ما اقدر ارد، بس تليفونين عادي يرد هو يعني. تدري مجاهد بعد، مجاهدين انت ما تدري عندهم قدرات ذولا غير شكل بابا، ما تدرون هذول اتصالهم وياه ما يعني. حتى من اربيل شوف انا صح ويا ضمائر المجاهدين، بس بحاله واحده اصدق مخابريك 23,000 واحد بيوم واحد، الا اذا DW مطلع رقمك ويا مركز اللقاح مال فيينا. والله العظيم اموت على المقاومه والله. تخيل حياتنا بدون مقاومه والله كئيبه، ماكو كوميديا. لا بصراحه انا جاي استزعط على ضمائر المجاهدين، واصلا رقم 23,000 صار قديم، لانه يوم الاثنين بالليل حسب اخر الاحصاءات عبروا 50,000 متطوع بحسب كلام الاعلام مالتهم، يعني خلال 3 ايام سجلوا 50,000 متطوع. واللي يقول شلون لحقوا انا هسه بحسب لكم اياهم بعض. هم عندهم 6 خطوط اتصال تستقبل متطوعين، إذا كل متطوع يراد له ربع ساعة بين ما يتعرفون عليه ويسجلون اسمه وعنوانه ومعلوماته، فيحتاجون وقت قل يعني 12,500 ساعة تقريبا، قسمها على 24 اللي هي عدد ساعات اليوم يطلع عندك النتيجة 520 يوم، قسمها على خطوط الاتصال الستة مالتهن يطلع الناتج مالتك 86 يوم على مدار الساعة والدقيقة والثانية. بعد ليش تقولون 3 أيام ما تكفي؟ تكفي. هذا التخرص مالتكم على ضمير المجاهدين ليش؟ قبل جاي يكذبون عليكم. ابو الاء الولائي خلال 24 ساعه حصل 40 مليون عراقي 40 مليون عراقي نصبوا عليه. ما يحصل ب3 ايام 50,000 متطوع مجاهد. واذا ما تصدقون هسه راويكم ميدان الاتصالات شلون كانت الناس تتطوع. تريد انت تريني يا امريكا؟ تريني امريكا. اسمك الثلاثي، اسمك تمام عزيزي، طيب اسمك حبيبي. حبيبي نعم. اي محافظة؟ تحصيلك الدراسي؟ 077. كتاب الشهداء تفضل حبيبي. كتاب سيد الشهداء تفضل. محافظة بغداد. شو خلص دراسة؟ كتاب سيد الشهداء تفضل. شو خلص دراسة؟ المهم تدري مقاومة فلازم يعرفون شو مخلص دراسة. إيه، يروح مثلا مهندس خو ما يشمرون بالمتقدم، يشمرون يعني. ها عيني، فشنو قعدت الصبح لقيت الاتصالات صايرة بالنعل على راس ابو الاء. والله خطير والله العظيم. يعني انا كلش حبيت الشفافية بالفيديو، رغم الفيديو طوله دقيقة ودا يعيدون insert ات البي 4 مرات حتى تكمل هالدقيقه، بس حبيته. واحيي ضمائر المجاهدين، لكن عندي ملاحظة، هاي اغبى خطه جهادية شفتها بحياتي. لان هسه بكل بساطة الامريكان يروحون لشركات الاتصالات بامر قضائي، ياخذون Excel باسماء وارقام وعناوين اللي تطوعوا ويروحون ما يعتقلون، لا لا، بس يوقفون همر براس الشارع. يجي ابو الاء يوم 31 الساعة 12 بالليل، لقى ضمائر المجاهدين كلها مستتره تقديرها الختله، ويتحول ابو الاء من فاعل الى منصوب عليه فوق النصبه اللي هو فيها. المشكلة شبكات الاتصالات بالعراق مرات تشمر، يعني تخيل انت مخابر على صاحبتك بهاي الليلة يشمر على الخط، على خط الكتائب. الو، وياك كتائب ابو الاء. ها كتائب؟ لا انا مخابر صاحبتي اريد صور nudes. سهلة حبي، انتظر يوم 31/12 ورا الساعة 12 بالليل الامريكان يطلعون طيب ابو الاء وشوفه. على الهواء. وهنا من باب والله بس طلع صورته هذا ابو بشرفك، هذا يعني بشرفك، يعني هذا مال واحد، يعني بشرفكم، يعني ارحموا عقولنا. وهنا من باب وقوفي مع ضمائر المجاهدين على سبيل الطرفه، فاني انصح الفصائل بالعراق انه تطلع خطوط اتصال من شركة اتصالات ايرانية اسمها تيسي، هاي حتى 50,000 اتصال يجوكم من تيسي. حول 50,000 واحد يدقون على تيسي، وش يصير تيسي ما تقول لي؟ الله يساعد تيسي على هالوضعيه. يقول لك حتى من اربيل الفلوجه جاي يدقون على تيسي. اما انا بهاي الخطة فاضمن لكم العراق كله راح يدق على تيسي، كله راح. الو كتائب، اهلا وسهلا، تفضل وياك مركز العملاء. اما فيديو جاتنا رسالة، ايه، اما فيديو استقبال الاتصالات مالتهم اللي ما مطلعين بيه محتوى المكالمات ويسالون بيه شو مخلص دراسة. ما مطلعين محتوى المكالمات بين المتطوع والقيادة، فاحنا عندنا الفيديو مع الصوت الحقيقي لهاي المكالمات. وهنا اوجه انتباه الامن الوطني وجهاز المخابرات والاستخبارات، راح نطلع الفيديو ويا الصوت الحقيقي مالته، وهذا فيديو خطير. تريد انت تريني ام اريكه؟ توريني. اريكه؟ الو تفضل ويا كتاب ابو الاء المقاومة. احترم نفسك، عيب هالازعاجات، ويا كتاب ابو الاء عيب هذا الحكي. عيب منين يعني، حرام واحد من اي عيني، بس روح على غيرنا مو علينا، احنا مقاومة. عادي يا شنو؟ انت غير عندك اسلوب، طيح الله حظك. اي عادي طيح الله حظي، والله الله مطيح حظي. لا عاد انت ايش قد مقاوم بزمانك؟ اوه لحد ما تجيت على صفحة. لا يا ما متربي يا فاسد، ولك انا المقاومة دا احكي وياك. اشكرك، هاي طبعا هاي من اخلاقك الطيبة انت دا تحكيني وياي. يلا لا تضوجون، شنو المشكلة كتائب؟ عادي يابا، شكو نتمازح وياكم. بعد شهر تطلعون الامريكان ومن 2060 تقومون تحجون، كل ما نحكي وياكم نقول احنا طلعنا الامريكان، تتذكر من طلعنا الامريكان؟ لو ما احنا من يطلع الامريكان؟ هسه ما يطلع الامريكان. بس ما دام الخطة مال ابو الاء باستقبال المجاهدين فشلت لان مكشوفة وفضح المجاهدين مالته طاروا كلهم، فاحنا راح ناخذ على عاتقنا تعبئة بيك اب لابو الاء من القادة المقاتلين المشهودة لهم بساحات القتال الذين ابكوا العدو الغاشم. راح اعبي لكم مقاتلين للمواجهه الحاسمة وانا مريض وتعبان والله. نريد رجال اشداء لحظيره ابو الاء. مو احنا مو ذيول مال امريكا ولا احنا مو ذيول. قصرتوا. احنا مو ذيول حجي، السلام عليكم، احنا مو ذيول ولا دجاج مال مصلحة، احنا ديوچه وين ما نروح نعوعي. المتطوع الاول ويانا الاستاذ الديك. عزيزي انت فهمتني غلط، انا من اقول لك حظيرة ما جاي اقصد حظيرة مال دجاج حتى تقول لي احنا مو دجاج، اقصد حظيرة عسكرية. هو التقسيم سرية فصيل حظيرة، بعدين من تريد تنفي كونك حيوان ما يصير تشبه روحك بحيوان ثاني. الديش بالنهاية هم حيوان، وانت مقاوم ما نسمح لك تقول على روحك ديك، لان اكو مثل عراقي معروف يقول لك الديك رجليه ويعوعي. وانتم ضمائر المجاهدين، ما يصير تقولون على روحكم احنا واقفين ونعوعي. انتم ناس شجعان، وفي اوقات الحرب وحباب وشجعان في اوقات الحرب، وحبابين ومسالمين في اوقات السلم. احنا ناس ما عندنا شيء، هسه جايين ناس سلميين والحمد لله وشو شيء ما عندنا. مطالب. هاي بشهادة، شوف هاي بشهادة. تصحيح لمعلومتك، هذا لمعلوماتك استاذ، هذا الصوت مو بشهادة، هذا زيج كوني اجاك من اورانوس مدري نبتون، وما من قلت سلميين وما عندنا شيء، فراسا الكون ما تحمل جابك بزيج. واني ما مسؤول عن هذا الزيج، انا هنا واقف وياكم وجايب لكم سيفيات قاده ارشحهم لحظيره ابو الاء حتى يطلعون الامريكان من العراق. ناوشني سيفيات القادة الاشاوس والله. هاي سيفيات؟ نعم سيدي. تريد انت تريني السيفيات ام اوريكا؟ توريني. هسه هاي اوريكا. okay يلا. منو عندنا قائد بالله مستعد نوديه لابو الاء حتى يطلع الامريكان؟ نريد نطلع الامريكان بشحاطات، اريد محاربين رفعت راس، من تشوفهم تقول جايين من الفايكنج. والله ال CV الاول، بسم الله الرحمن ال CV الاول، المرشح الاول للتطوع ابو نمر الصافي. اقدم لكم ابو نمر الصافي، اول عضو ويانا راح نصعده بالبيك اب وندزه الحظيرة. انتم شنو قصتكم؟ واحد ديش واحد نمر، ده حظيرة عسكرية، افتهموا بابا، افتهموا عاد. لما يسال عن ابو نمر، من هو ابو نمر؟ ابو نمر هو انسان تسمع باسمه تخاف، تشوفه يحكي تضحك. اما لمن يسال عن شغله فابو نمر هو الامين العام للحشد المدني المقدس. شنو؟ اول مرة اسمع في هذا، شنو؟ الدكتور عادل عبد المهدي رئيس الوزراء، نطلب منه فتح باب التعاون مع الحشد المدني لكونه مؤسسة متكاملة من الشمال إلى الجنوب، وفي بغداد مستعدين أن نكون اليد الضاربة واليد العاملة واليد الخدومة للدولة وللحشد الشعبي. هيهات من الذلة الأمانة العامة للحشد المدني وعلى رأسها أبو نمر الصافي، لا نسكت على هذا الشيء. خاف لا والله خاف. ما شاء الله التطورات اللي مر بها العراق زينة، يعني بالبداية الحشد الشعبي، بعدين شافوا الناس تريد دولة مدنية، قال لك سهلة شر هذا الحشد المدني هاك يلا. بعد 10 سنوات يكبر جمهور الانمي بالعراق يسوي لك الحشد الانمي. الله يساعدك اخويا. هلا اخويا، قول لي انت ARMY؟ اي تفضل. بالحشد؟ لا والله BTS. بعدين يطالبون بعدد مقاعد على قد جمهور One Piece. واذا ما تصدقون اكو حشد مدني فهاكم شوفوا المدنية من ابو نمر الصافي. يلا وين الزلم؟ اول واحد افدي روحي امام الله وامام الشعب الفلسطيني بتحرير الاقصى. منو اللي يروح؟ منو اللي يقول اني؟ يلا حتى لو نطلع قشر. اكو زلم؟ اكو زلم؟ ايش تطلع قشع خالد؟ شو انت كل خططكم فاول انت رايح فلسطين تطلع قشق، النوب يكضوك بالحدود يحبسوك وتعال جيب الزلم اللي يتحررك. اكو زلم؟ ما اكو زلم. اقعد ما بين الحين ندور عليك، هذا رجال تعبان، عندنا معركة ويا الامريكان، خلينا نحرر العالم اول شيء، العالم step by step، مو كلها طبق. تشتيت جهود والله تشتيت، من هنا الامريكان، من هنا شنو السالفة؟ بعدين يقول لك خلي غوانتنامو خلينا نروح نحرقه. يلا اخذ اكلك وروح للحظيره بعد، خليني اجيب لكم بعد قائد ثاني، عندنا قائد ثاني. يا الله بسم الله الرحمن الرحيم. راح تقول ليش ما ركزت وياه؟ ما يستاهل والله كل واحد هالقد كان. القائد الثاني بسم الله الرحمن الرحيم، المرشح الاخر للتطوع هو القائد محمد الباوي. اقول لك هذا ملعب location مال Walking Dead هذا. والله حاطين هذا الزل كبران وهاي هسه يطلع زومبي منه بعد انتهاء العالم ب 4000 سنة. شنو هاي؟ اقدم لكم sugar daddy المقاومة محمد الباوي. اما ليش محمد الباوي هيك مهم وينزل من السيارة ويا حماية وسياراته ما شاء الله تاهم ما شنو؟ فالجواب الرجال قائد بالكتائب مال شبل، وهم كان شبل بس هسه كبر صار اسد. فهاي نمر واسد ومن هناك عندك ديك، يعني اموركم كمقاومه راح تقعد حصان والله. الباوي كان ويا الكتائب مال شبل بسوريا، فالرجال عنده خبره بالخرائط الدولية، يعني احنا ندز ابو نمر يهجم على الامريكان من الجنوب، راح يشردون الامريكان للغرب، يحصرهم محمد الباوي من سوريا، وهاي راح تصير عندك خطه فك التمساح. قول شردوا الامريكان من جهة الشمال، هنا المقاومة راح تستعين بالمرشح الاخر للتطوع اللي هو الحاج عادل لفتة القريشي. نحن ملوك الغابة يا عبد الحي، ما عنا روح نعطيها للثعالب. يلا عالقاع لما نمشي. والله عيني. فشنو قعدت الصبح لقيت العراق متروس قاده ومقاومين ما شاء الله، تريد لك واحد ضام نفسه بيهم ماكو، ما ادري شو المقاومة الغريبة هاي. ايه للمعلومة بس، يعني هاي مال نحن ملوك الغابة يا عبد الحي مو احنا مخليها، والله هاي جمهور المقاومة نزلت فيديو والله العظيم، نمر واسد وديك وغابه ما صارت ما شاء الله. القادة كلهم بالتيك توك، انا عبالي مختفين يحمون اعراضنا طلعوا يحمون التفاعل، عبالي صاعدين ساتر طلعوا صاعدين explore، وكلهم ما يعرفون يلبسون ما عدا القائد الحاج ال stylish اللباس الفاشينيستا القائد عادل لفتة القريشي. اما ليش نطبب عليهم من الشمال؟ فالرجال stylish دائما مسافر حتى يشتري ملابس، فيجيهم من الخارج يطب لهم قبل يقول لهم تريد انت تريني امريكا، والرجال مستعد يطلع اي شيء يشوفه. ها مطلع لك موبايله بقى، مطلع القميص من القاط ما حد يعرف ليش، تعطيه الامريكان يطلعهم راسا، هو يطلع. بس قول هنا الامريكان لقوا لهم غير منفذ وطفروا. تعرف بعد شياطين وامريكان وشيطان اكبر وهالسوالف، اصلا يعني الشيطان الاكبر هم درابينه هواي، فهنا المقاومة ما راح تعوفه يفلت، راح تدز له الانتحاري الشيخ حميد عبد الرضا مرشحنا الاخر للحظيره. والله ثم والله ثم والله ثم والله ثم والله ثم والله واخرج من دين محمد، حزموني وادخل انتحاري الى السفارة الامريكية. الشيخ حميد عبد الرضا بيتي بالعبيدي محل 762 والعلامة المخابرات البيتاويه. والنعم شيخنا والنعم كفو. لا شيخ لا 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 يقول لك العقلك، لا لا تغلط على المخابرات عيب. بعدين ملاحظة لك، ترى ورا هذا الفيديو انت هسه ارهابي، بس للعلم اللي يهدد بتطشير بعثه دبلوماسية وجودها قانوني بالعراق بحزام ناسف، فهذا بالقانون اسمه ارهابي. مبروك عليك. ادري بيك انت هسه جاي ترجف لانه فصلتها بلحظة حماوه، بس شو اسوي لك يعني وفق القانون انت ارهابي والله استاذ. امنيتي اقول لهم هذا زعطوط وشفص، بس اولا عيب انت شيخ ما يصير اقول لك زعطوط، وثانيا اذا اقول لك زعطوط فهي راح تصير بها دعوه قضائية علي، بس ما راح تقدر تقيم دعوه. احزر ليش؟ لان اذا رحت للمحكمة راح يتشلبون بيك انت ارهابي ارهابي. بس انا هنا أنا ما اقول لك زعطوط، انا ادعو القضاء العراقي والادعاء العام والقوات الامنية انه تلقي القبض عليك. واذا حايرين وين يلقوك انا ادليهم بيك. اعزائي القوات الامنية، حميد عبد الرضا تلقوه قاف يم الولائيين. يوم يطلعون متظاهر، يوم يطلعون انتحاري، يوم يطلعون ضيف قناة بلادي، ومحله ايش قد 762 672 ما ادري. فامنيتي منكم تلزموه وتطلعون اعتراف على حزام الناس. اما شلون هاي الناس هيك حامية على القيادة والعمليات الانتحاريه؟ فلانه اكو من يشحذ الهمم للمنازله الكبرى، وهو مرشحنا الاخر للحظيره القيادي المجاهد جبار المعموري. سلاح المقاومة شرف المقاومين، ولذلك من يقول بنزع سلاح المقاومة لا غيرة له، ما عنده غيرة، فاقد الغيرة والشرف. فمدة 40 ليلة إن شاء الله، يوم ننتظر إن شاء الله. أحسن. وسوف تكون هنالك صواريخنا جاهزة، أسلحتنا جاهزة، جماهيرنا جاهزة لردع العدو الأمريكي المحتل. التدريب العالي للمقاومة على أوجه الآن، والاستعداد الكامل وكل شيء جاهز إن شاء الله. نعم، رسالة للحكومة العراقية، جهوزية المقاومة على أعلى استعدادها من التدريب المحكم، ولذلك على الأمريكي أن لا ينتظر نهاية المدة حتى يخرج، وإنما يخرج من الآن، لأن الوقت ما عنده بعد، عنده 40 يوم، ولازم من الآن يبدأ أنه ينسحب ويخرج، وإلا بانتهاء اليوم الأخير تبدأ العمليات في كل مكان. ها عيني، فشنو، قعدت الصبح لقيت واحد يقول اللي يدعو لنزع سلاح الفصائل ما عنده غيره وشرف. عليه من يقصد، يعني ما له علاقة. ها عيني. طبعا انا كشاب اذا اكو واحد ممكن يشحذ همتي و يعني يقنعني بالمقاومه، فاكيد هو جبار الماموري، رجال مقنع وصاحب حجه قوية، يعني تباوع عليه كمية IQ بوجهه غريبة يا اخي، غريبة. واثق من نفسه لدرجة يقول لك خلي الامريكان يطلعون من هسه، لان احنا جاهزين، ما راح يلحقون يوم 31. استاذ جبار لك هو غير هستوكم جالس تستقبلون متطوعين، شو وقت صرتوا جاهزين؟ المتطوعين مالتكم بعدهم ما مستلمين مستمسكاتهم، شو وقت جهزوا وقعدوا؟ ليش تحمى زايد جبار ابويا؟ ليش؟ انت يوميا تحمى وبعدين تبدل. رحنا دورنا عليك نريد نفتهمك، لقيناك ملابسك مبدلها. انت شلون كنت شيخ وصرت سيد؟ ما حد يدري. هاي الصور من قناة العالم الإخبارية الإيرانية، مصدر إيراني. إذا أنت رجال قولهم كذابين. وهنا أنا إنسان ما أفتهم بالدين وبالتدرجات الدينية، والله مو هو يصير واحد لابس عمامة بيضة يكبر ويلبس سودة؟ تدرج وظيفي لو شنو؟ والله ما أفتهم. الوحيد اللي أعرفه لبس عمامة بيضة وسودة هو أنا ب 2016 من لبست هاي بالنص هاي. المشكلة اللوخ الإيرانيين نفسهم مسوين فيديو على جبار المعموري وكاتبين بالوصف المرتزق جبار المعموري. يعني بالعراق منصوب عليك، بإيران ما يحترموك، تريد الأمريكان يخافون منك على أساس يعني غير تفهمنا. ملاحظة، جبت لكم حقائق على جبار المعموري، وأنا جبار المعموري وهذا الشغل كله وأنا مريض وتعبان. سجل يا تاريخ، أنا مريض وتعبان، قوة أحكي. يلا جبار روح للحظيرة، روح. وحاليا شفصاتكم القانونية كثرانة، فيراد لكم كمقاومة غطاء سياسي للمواجهة الحاسمة. وهنا راح نرشح السياسي المرشح الخسران بالانتخابات حامد الموسوي. انا اليوم مو عضو مجلس نواب، انا اليوم مو عضو مجلس نواب، خليني اعطيك اعلان. انا اول المتطوعين لمقاتلة القوات الامريكية اذا ما قررت البقاء بعد 31/12. اول المتطوعين، وساحمل السلاح ضد الوجود الامريكي. حامد ابويا انت مو خسرت بالانتخابات، يا خسارتك بالانتخابات يعني انت وغيرك ما تمثلون تطلعات الشارع العراقي. اهل كربلاء لو يريدون مقاوم مثلك كان انتخبوك، بس انت خسرت لان الناس ما تريدك تتحكم بحياتها، تريد تجيب سلاح وتجي اجي وياك ماشي. انت قلت راح اصير اول متطوعين واحمل السلاح، يعني يوم 31/12 الساعة 12 بالليل ودقيقة راح اعوف احتفالاتي براس السنة كلها والله، واقعد اراقب اذا ما القاك بباب عين الاسد انت وسلاحك، فالشعب العراقي كله راح يلقاك بالبشير شو الجمعة اللي وراها، والله العظيم، والله اي بالقرآن لا اسوي بك سالفة ما بسويها بواحد غيرك والله، حتى انا انكسر والله بالله. غثني انا وانا تعبان مريض، لي قدام اريدك، لي قدام هيك توقف، النوب ياها يجي يكذب علينا ويروح عبالنا ننساه، والله ما نساك. بوجهك للحظيره، يلا مال ابو الاء، يلا اول واحد اريده غاد هيك واقف قدام عين الاسد، لا يلزمك السيئة. ولاغراض التعبئه والمقاومة الثقافية بالعراق نرشح للتطوع المحارب الروماني الشجاع شجاع السعدي. الظاهر مستلزمات قيادة المقاومة بالعراق هو لبس مخربط و slow motion وعلي الدلفي واثنين يمشون وراه. وهسه راح اثبت لكم شلون. قوموا خل اصير قيادة بالمقاومة، يلا. صرت قائد بالمقاومه واني مريض وتعبان وصرت قائد، بعد شو اسوي؟ اطير؟ بعد شو اسوي انا؟ وهنا مع اكتمال حظيرة الامريكان، انا اشوفها حظيرة يعني لا تليق بتهديد الامريكان. ما راح يخوفون الامريكان، حظيرة مال تيسي مو مال مقاومة. فنذب السيفيات بالزباله، اقطع عليه، طلعهم برا لا يسوون ريحه بالمكان. وهنا احنا قعدنا وتناقشنا بيناتنا كجمهوريه، منو هذا الشخص اللي ممكن نطلعه ونهدد به الامريكان؟ وتوصلنا الى شخص واحد، شخص واحد بس ممكن يخوف امريكا ويشردها من العراق، وهو واحد بس، اكثر انسان يهدد بالعراق، اكثر انسان تسمعه من تسمعه تحس بالخطر. المطلوب الاول كعنصر للتهديد في روسيا والاتحاد السوفيتي سابقا، المسجل الخطر الاكبر من 2014 لليوم. تريد انت تريني ام اريك؟ اريك. أنا اسكت كاف ولا تحكي، اصعد واسحق متونه، انعلقت عله انا الصاقه ورعد وانا، وكل من عادانا انعل صفحة الجابه، واللي يندق بينا اعوفه وارفع الخشنة، سلاح تحشير سنونه، انا اللي ينحسب الحساب من نفسه، واللي جاي بيه يعيش نخلص عمره، اكسر فجل الدنالي ولا ويد الهوى العالي، واطشر ليل وسنونه، سكتنا جاني السامر. والله العظيم زيد الحبيب اذا يهدد يخوف اكثر، الامريكان يحسبون له حساب. يعني بشرفك انت هسه كبايدن تشوف زيد الحبيب وتشوف جبار المعموري، من يخوفك اكثر؟ زيد الحبيب سيدي. والله زيدي، والله جبار المعموري. المرشح الوحيد هو الساطور زيد ابو سيف الحبيب. هسه صفقوا على اساس يعني انا قلتها بصوت عالي. زيد ابو سيف الحبيب اني ارشحه رغم كل التهديدات اللي يقولها بالاغاني مالته انه هي مو حقيقية، بس تخوف اكثر من تهديدات المقاومة اللي صايرة تضحك. خليكم ويانا. اهلا بكم في فقره الفهقان. بالموسم الفات طلعت هنا وحكيت على عمليات النصب والاحتيال والفهقان اللي جاي تصير من قبل مصارف تجاه مواطنين. الموضوع كان صغير وثرناه هنا، بس هالسنة صار اهتمام بالقصة وكبر الموضوع، واكو ناس جدد اكتشفوا نفسهم مفهوقين. احنا ب 2015 اجوا علينا مجموعة قالوا اكو كانت الدولة تعطي صرف الدولار ارخص من صرف خارج المصارف، فرحنا المصرف قالوا بس تفتحون حساب ونسحب ال 50 ورقة كانت بوقتها. قلت لهم خو ماكو مسالة قانونية، قالوا لا كل شيء ماكو، لنا 50 ورقة تاخذون ونطلع. رحت وياهم مصرف التنمية اللي بالعرصات، طبينا سوينا فتح حساب، وقعت على فتح حساب، قالوا هذا وخلص دورك، احنا يعني احنا راح نستلم 50 ورقة. مئات طبعا، احنا اعداد يعني ما تتخيلها ايش قد، يعني خاصة منطقة الاعظميه 500 واحد ومن ضمنهم النساء. خلي اشرح لك الخطة اللي فهقوا بها المواطنين هنا. شوف راح اشرح لك وانا مريض وتعبان. اجوا عليهم قالوا لهم سلام عليكم، قالوا عليكم السلام، قالوا عندنا خطه نربحكم بها فلوس، قالوا يلا، قالوا لهم تريد انت تريني ام اريك؟ قالوا اريني، قالوا لهم يابا جيب مستمسكاتكم، نسحب بهن 50 ورقة من المصرف بسعر جوا السوق، انتم تاخذون ال 50 ورقة وتبيعوهن بسعر السوق وتستفادون. الشباب هنا كيفوا، قال له تريد تريني ام اريك؟ انطوا مستمسكاتهم واشتروا 50 ورقة وانتهى الموضوع. ورا سنوات قعدوا الصبح لقوا روحهم مطلوبين مليارات. الامر بعدين اكو واحد من اصدقائنا دا يبيع بيت، طلعت عليه ضريبة، لما فهمنا الموضوع هو نفس حالتنا، رحنا للضريبه. كلكم مديونين؟ كلياتنا مديونين. انا بالنسبة لي مليار وتقريبا 500 مليون طلعت عليه الضريبة. ايش قد طلعت لك؟ يعني 64 مليار. ايش قد؟ 64 مليار. شلون طلعت هاي 64؟ والله ما اعرف يعني، يا اللي اروح يعني، حتى من رحت اللي راجعت الضريبة قالوا لي هذا مبلغ خيالي، انت مو على نسبتك يعني، باعوا شكلي وانا اشتغل اعمال حره، اشتغل بمطعم يعني، اكو يشتغلون حمالين حمالين اشكال يعني هم استغلوا الفقر يعني الانسان الفقير. عيني، واحد مطلوب ضريبة 1.5 مليار وواحد مطلوب ضريبة 64 مليار. هاي بس الضريبة مال شخص واحد. ده يقول لك بس بالاعظميه حوالي 500 واحد. تخيل الفلوس العابره ايش قد. طبعا هذا موضوع يتعلق بمزاد العملة والمستمسكات مال مزاد العملة وهاي الاشياء وغسيل يعني. اما ليش وشلون انفهقوا ذول المواطنين؟ فانفهقوا بهذه الطريقة. 4 مليارات عليك، واحد يقول لي 2 وشوية، واحد يقول لي 1.6 مليار وشوية. فبعدين رحت للمصرف دا احكي وياهم، يقولوا لي هاي مستمسكاتك. زين قلت لهم مستمسكاتي ما يخالف، زين منو اللي سوى الحوالات باسمي واني ما موجود؟ انه تطلع الحوالات باسمي وانا ما موجود شلون؟ اني لا مسوي وكالة، لا عندي شركة، انتم مسوين شركة باسمي، مسوين وكالة باسمي واني بدون علمي، وطالعه هالمبالغ من عندكم من المصرف، ومن المصرف اللي طلعت لي سجل باسم شخص، هذا الشخص اصلا ما موجود، ما له وجود، بس مستمسكاته عندهم، وطلعت هذا الشخص ادق على تليفونه، تليفونه مقفل. الشركات يقلب بالاخبار لقى محاميه موجودة اللي مؤسسة الشركة يعني. قال لها صيحوا لي هاي المحاميه، قعدت قال لها اريد مهند طلال ياس خليه يجيني، اللي هو انت، اللي انا ابو، قال له مدير مفوض خليه يجيني، هو لحد يعني ما تدري، يعني ما يدري انا قاعد يمه. كان قال له فتحت الضباره باوعت قلت لها ما اعرف هذا مهند، هذا بال 2014 جابوا لي مستمسكات، بال 2016 عفوا جابوا لي مستمسكات واسست له شركة. كان اقول له انت عندك وكالة من عنده تعرفين للشخص؟ كان اقول له لا ما اعرف انا، بس مستمسكاته على ضوء المستمسكات سويت له شركة باسمه. اللي صار هنا من اخذوا مستمسكاتهم حتى يبيعون لهم 50 ورقة بس، استعملوا المستمسكات بانشاء شركات وصيرفات وهمية مال حوالات، وبلشوا يشترون بهاي الشركات دولار على تعاملات تجارية، على مضاربة، احتمال غسيل اموال، بصراحة ما متاكد. والضرائب كلها تروح على ناس ما لها علاقة بالموضوع، خطأهم انه هم انطوا مستمسكاتهم لهاي الناس. يعني واحد عامل بمطعم لو موكل شكو عابر سبيل قدام المطعم هم تطلع عليه ضريبة 64 مليار. يعني هنا حرفيا ها عيني قعدت الصبح لقيت روحك عندك شركات وصيرفات وعليك ضرائب، والله موفقك بس انت راح تطب للسجن. والمشكلة الاكبر هاي الناس من راحوا يشتكون اجتهم تهديدات من ناس كبار. وبعد التحركات القانونية التي يجريها الضحية صار يتلقى تهديدات من قبل المصرف الذي منح خطاب الضمان، ومن قبل شخصيات في مسجل الشركات والمخولين في تسجيلها. ملف يحتاج إلى تدخل السلطات الحكومية وإنهاء أكبر عملية فساد إداري. سحبنا على صفحة قال لي انت مهند طلال ياس؟ قلت له ايش ما ادري كان مهند طلال. قال مهم من لسانهم على لسانك. قلت له شنو قصدك؟ قال يقولون يوصلوا لك اسحب الدعوة وترى تتأذى توقع بها ناس كبار ومدراء عامين. قلت المهم بهالاثناء اخذت التبليغ، قلت له وين صار المصرف؟ اعطتني شريط، رحت للمصرف بالكراده، مصرف الراجح، اروح لهم من الباب يطردوني المصرف هذا، وثلاث مرات اربعة يطردوني. يعني انت كمواطن خطأك الوحيد انه انت انطيت مستمسكاتك لمصرف مثل ما يقولون هم اللي طالعين بالتقارير، اللي هو مصرف الراجح، مصرف التنمية، بحسب اللي موجود. يخلوك بين خيارين، لو تشيل 64 مليار ضريبة ما لك علاقة بيها، لو تقيم دعوة وتتهدد من ناس كبار ومدراء عامين يأذوك. وهنا عندي رسالة بالختام لها بهذا الموضوع، رسالتين بالأحرى. الرسالة الأولى، يبدو هذا الموضوع مال المصارف والبنوك دا يصير كلش كبير، لهذا دا نفكر جديا بأنه نسوي برنامج ثاني اقتصادي خاص بهاي القضايا. الرسالة الثانية للمواطن العراقي، من تقعد بمكان انسى كليتك ولا تنسى هويتك. خليكم يعني. الله. أهلا بكم مرة أخرى. خلال هذا الأسبوع انطلقت تظاهرات للشباب وخاصة الطلاب بمدينة بالسليمانية. التظاهرات كانت مطالبها واضحة جدا، مطالب طبيعية جدا، ولكن هذا اللي واجهت به حكومة الإقليم أو حكومة السليمانية تحديدا أو الإقليم الشباب هناك. احتجاجات صاخبة بدأت منذ يوم أمس واتسعت رقعتها اليوم مدينة السليمانية. شارك فيها الآلاف من الشباب غالبيتهم من الطلبة الذين اصطدموا في مواجهات مع الأجهزة الأمنية رغم سلمية التظاهرات. تشهد محافظة السليمانية لليوم الثالث على التوالي تظاهرات احتجاجية، فيما تحاول القوات الأمنية تفريقهم باستخدام الغاز المسيل للدموع ضدهم. وتجددت الصدامات بين الطلبة المحتجين وقوات الأمن في السليمانية، حيث استخدمت الأخيرة الغاز المسيل للدموع. ساعات من الرعب خيمت على إقليم كردستان بعد أن استخدمت القوات الأمنية وسائل القمع المفرط كافة من رصاص حي وغاز مسيل للدموع ضد الطلاب العزل. على عادة النظام الحاكم بالعراق، بدل ما يستمع لمطالب المتظاهرين ويراجع أخطاءه ويصلحها وياهم، أولا يبلش يقمع الشباب حتى يرجعهم، ثانيا يبلش يحوك قصص المؤامرات اللي كلنا شبعنا من عندها واللي صارت نكتة. بهذا البرنامج وبكل تظاهرات احنا عندنا رسالتين، الأولى احنا ويا الشباب ويا الناس ويا حقوق الناس من يواجهون الحكومات والسياسيين ويطالبون بحقهم الطبيعي. الثانية، بدل ما تواجهون ذول الشباب بالقمع والدخانيات وتأكدون انه دعاية الحرية والديمقراطية اللي جاية تروجولها بالاقليم هي عبارة عن كذبة مو اكثر، اسمعوا مطالب الشباب وانطوهم حقوقهم واعترفوا بتقصيركم وقدموا خدمات للناس واتركوا سقف للحريات مرتفع، خلي الناس تعبر عن رأيها وتدخل للسياسة وتسوي اللي تريده ضمن القانون، بدل الدكتاتورية الموجودة واللي ما تسمح لأحد أن يحكي والله شنو، لأن اكو حزبين يحكمون بالإقليم. هذا كلش أفضل من اللي دا تسويه الشباب، وكلش أفضل من انشغالكم بالمشاكل مال قباد وبافل ولاهور وهاي العركة ومدري إيش، لأن الناس أهم. خلوا الناس تعيش بكرامة. والله العظيم فالدكتاتورية غريبة يا أخي، ما حزبين بس تحكي ثالث يلعبون بيك طوبة، شنو هاي؟ هينة بسيطة، جايين للموضوع. نرجع لموضوعنا المهم. ها عيني، فشنو ذاك الاسبوع قعدنا الصبح لقينا جنين بلاسخارت متعرضة لانهيار عصبي وتضارب بالمشاعر ورا ما التقت بقيس الخزعلي. بلاسخارت وانا قعدت هنا ووجهت رسالة للأمم المتحدة عن مبعوثتهم الجاي تلتقي بإرهابيين. ها عيني، فذاك الاسبوع من قعدنا الصبح اتوقعنا زيارتها القيس كانت عادية، طبت سلمت شافته قعدت وطلعت، سوت وياه الواجب مال خسران وطلعت وبس. لا بس طلع لا، الموضوع كبير، ومن التقت بقيس صارت هواية اشياء. جنين بلاسخارت تعرب عن صدمتها بعدم معرفتها بأن هناك مجموعة من الأدلة قدمت لها. خرجت مذهولة. بلاسخارت تفاجأت إلى حد أنها بهتت من خلال الأدلة الدامغة التي قدمها سماحة الشيخ الخزعلي، وهو تفاجأ. خالتنا بلاسخارت خرجت مذهولة مصدومة، يكاد أن يخشى عليها. ظاهر انصدمت من الأدلة اللي قدمت لها، كانت أدلة صادمة بالنسبة لبلاسخارت. تعرب عن استغرابها وعن دهشتها. هي تعجبت وهي تفاجأت، هي تبنت الموضوع. ماذا قالت بلاسخارت؟ تفاجأت في وقتها، قالت وجدت عنده ضالتها وتفاجأت أيضا. تفاجأت بلاسخارت، صدمت، قد تعجبت، أبهرت، تفاجأت، صدمتها، مذهولة، تفاجأت، انصدمت، تعجبت، تفاجأت، بهتت، تفاجأت، صدمت، تفاجأت، تعجبت، أبهرت، تفاجأت. خرجت مذهلة. الشيخ الخزعلي حفظه الله جعلها في حيرة من أمرها، ويقولون في وصف حالتها ظلت صافنة. بلاسخارت من شافت الأدلة مال قيس على تزوير الانتخابات بهتت وانصدمت ثم ذهلت وتفاجأت، بعد ذلك تحيرت واستطرقت فأحرجت وبهرت ثم استغربت وتعجبت وآخر شيء صفنت. حتى بوقتها قيس قال لها الصفنة مو إلك، قالت له أدري إلك. وهاي المشاعر مال بلاسخارت اذا دزهن الكريم العراقي يسوي لكم اياها اغنية يغنيها كاظم الساهر. ايتها المبهوتة والمذهولة والمصدومة والمبهورة والمتفاجئة والمتحيرة والمستغربة والمتعجبة من بين جميع البعثات. أوه يا مستبدة. تعبان واغني لكم، مريض واغني، سجل يا شعب سجل. ومو بس اغني لكم، لا اسوي لكم اخبارهم ريمكس همات. بلاسخارت تفاجأت. الى حد انها بهتت. جيرين بلاسخارت تعرب عن صدمتها. ظاهر انصدمت. تعرب عن استغرابها. ظاهر انصدمت. هي تعجبت وهي تفاجأت. هي تبنت الموضوع. صدمت. هي تبنت الموضوع. تفاجأت. هي تبنت الموضوع. ظلت صافنة. ساعة تغمض عيونها. تفاجأت. ساعة يتبدل لونها. ظاهر انصدمت. اخواننا الزبابيق، ترى هاي مواصفات برج الجوزاء، مو مبعوثة امم متحدة. وحتى يمر الانسان بكل هذه المشاعر يراد له يومين، مو ساعة ويا قيس، لان انت تنصدم، من تنصدم تحتاج وقت حتى تستوعب الصدمة، وراها تنذهل. علي بالله بس اريد من عندك هسه كاميرا على علي، بلا امر عليك، اريدك تركز ويا الكاميرا وتمثل لي المشاعر اللي سوتها بلاسخارت حتى نوصل رسالة عميقة للجمهور، وهذه الرسالة بها غمج، وايضا نشوفهم شنو اللي مرت به هذه المرة ويا قيس. بالله ويا ركز دقيقة وياي، راح اقول لك كلمة سويها راسج، اصبر يلا. بالله انبهت، انصدم، انذهل، انذهل، تفاجئ، اصفن، اصفن بعد، اصفن بعد، اصفن صفنة قيس. okay، احتار، okay، استطرق، انحرج، انبهر، استغرب، اتعجب. عاشت ايدك، مشاعرك تشتغل، عاشت ايدك. شوف كل هاي المشاعر مرت بها بلاسخارت لانه كانت مصدومة شلون هاي الادلة وصلت القيس، فلهذا صارت بموقف محرج وتبنت فكرة ان الانتخابات مزوره، واخذت الادلة كلها، السيرفرات وحاسبه فريك ولندا والمفوضيه والعد والفرز اليدوي، وراحت لمجلس الامن. قالت لهم تريد انت تريني ام اريك؟ اريك. بلاسخارت قالت أن هذه الانتخابات هي الأنزه، وأشادت بموقف المفوضية الفني في إدارة هذه الانتخابات. كانت هذه الانتخابات سلمية بشكل عام، أديرت بشكل جيد، وشهدت تحسنا تقنيا وإجرائيا ملحوظا. كانت بالفعل إنجازا مهما، وعلى السلطات العراقية والأحزاب أن تعترف بذلك علنا. ربما يصعب على أي حزب أن يقر بخسارته للمقاعد، ولكن على هذا الحزب أن يبحث عن أسباب ذلك وأن يسعى للتعلم من الدروس. بلاسخارت تبلغ مجلس الأمن الدولي بأنه لا يوجد أي دليل على تزوير انتخابات تشرين، وتؤكد أن الاستحقاق جرى بشكل تقني جيد. أما بالنسبة للاتهامات بالتلاعب فيمكن اللجوء إلى القنوات القانونية، وهي قنوات مستخدمة في العراق، ولكن كما قال القضاء العراقي ليس هنالك أي دليل على وجود احتيال وتزوير ممنهج. وأشدد هنا على أن أي محاولة غير قانونية لإطالة أمد هذه العملية أو الانتقاص من نزاهتها أو حتى السعي لتغيير نتائج الانتخابات من خلال الترهيب والضغط سترتد على أصحابها. ها؟ لا عاد والأدلة مال قيس. أوقف خل أنذهل. أقول أنت انذهل، أنا ما أبيها تعبان. انذهل، انصدم، انبهر، استطرق، انحرج. شوف هو الظاهر قيس من انطاها الادلة على التزوير انذهلت فعلا، بس انذهلت من كمية الغباء والتفاهه الموجودة بالادلة. حيل ما بيها، حيل ما بيها حيل. بعدين الادلة مال قيس صار النصبه بهذا البرنامج قبل حلقتين، فبلاسخارت خو ما تاخذن وتروح تصير نصبه بمجلس الامن. وايضا اكو شغله مهمة اريد اكد عليها، الاشياء اللي قيس يحكيها ويعتبرها ادلة ترى اشياء تضحك، والشغله اللي تضحك من واحد يحكيها بشكل جدي تبقى تضحك، ما تصير دليل قوي. يعني هسه انا من اجي اقول لك طيني دارك، طيني ظلمه، نحن نمتلك ادلة حقيقية وكافيه على وجود غزو فضائي حقيقي سيحدث البارحة. كلامي دقيق، مو سيحدث اليوم، مو سيحدث غدا، وإنما سيحدث البارحة. البارحة. وهذا مو تحليل، هاي معلومات استخبارية توصلنا إليها بشكل دقيق. هاي طريقة قيس بعرض أي دليل، يجيب لك كلام من ما أدري منين، يحكي بشكل جدي، يجون الزبابيق يصدقوه يركضون به الفضائيات. المشاعر اللي مرت بها بلاسخارت من قعدت ويا قيس لأنه كانت حاصلة الضحكة على أدلة مالته. فأنت شو أنت تحيرت هسه، أنا ذهلت ما تدري ايش صار بي. لا المرة كانت حاصلة الضحكة بس. يلا بابا يلا روحوا للحظاير، خلص، لا الأمم المتحدة محترمتكم ولا مجلس الأمن، خسرتوا بالانتخابات، صيروا معارضة وقعدوا. أما إحنا فعندنا ناس فازت بمسابقة الفهقان، خليكم ويانا. أهلا بكم في فقرة الفهقان مرة أخرى، وهالأسبوع فقرتين فهقان، لأنه الأسبوع الفات ما كان عندنا فهقان، خاف بالكم أنا أسألكم، لا حبيبي لا، مريض وأسوي لكم فهقانين. سجل يا تاريخ، سجل يا شعب، خل تتعلم منظمات الصحفية، خل تسمع الدوائر الإعلامية، خل يسجل منظمات حقوق الإنسان، خل الشراسة السلطة الرابعة. المهم الحلقة اللي فاتت وعدتكم أسوي غسلة جمعة لشاكر أبو تراب التميمي وزيد الطلقاني وسعد كمبش، قررت أضيف لهم مصطفى أرسان الجميلي كنوع من يعني حمام سوق، فهو كانت ليلة سعيدة إن شاء الله تصير. شاكر نعوف هذه الحلقة الجاية لأنه جتنا أحداث وتطوع ومقاومة وأنا تعبان وهو يراد له غسلة زينة. زيد الطلقاني فمن قلت هنا راح اسوي له غسله الجمعة، طلع عنده هواية محبين وبلشوا يدزون عندنا فيديوهات ووثائق ومعلومات وخاص كاميرات مراقبة لاكفته، فجاي نجمع ونحضر له غسله زينة تليق بملتقى الرافدين وزيد الطلقاني. سعد كمبش فاني احب اخليه ينتظر، يعني يجي حلو بنت قاعد ينتظر. مصطفى عرسان الجميلي انضاف اليوم فهم راح ينتظر، فراح يصير يعني انتظار جميل، هيك قاعدين عدة شكرهم ينتظرون. فهاي راح اعطيكم اليوم فهقان صغير عربون غسله للاستاذ سعد كمبش. واحدة من الاشياء اللي موقع على شرائها الاستاذ سعد كمبش مدير الوقف السني، ومثل ما تعرفون الوقف السني مؤسسة دينية، يعني عقودها دينية، خو ما تشتري ملها مثلا لو صار مال قمار. اكو فندق موجود باربيل اشتروه الوقف السني من اموال الايتام، اسمه رامادا، من شخص اسمه صباح، اشتروه الوقف السني بتوقيع السيد سعد كمبش، طبعا اكيد بشراكه مع السيد الحلبوسي. تكلفته الحقيقية هذا الفندق اللي موجود بصاله قمار وبملهى اللي اشتروه الوقف السني الان، تكلفته الحقيقية 19 مليون دولار، اشتروه ب 35 مليون دولار الان، بما يعادل تقريبا بسعر الدولار اليوم. وهاي الوثائق امامكم العقد. لا طبعا يعني كوقف سني مستحيل يشتري صاله مال قمار وملهى، هم يشترون فندق بصاله مال قمار وملهى، والموضوع ترى يفرق. الناس تريد تشتري هاي الاماكن حتى تغلقها وتحرم وتحرم العباد، والطرف الثالث مالتنا من الفسوق. هي معروفة، اللي يشوف منكر لازم يغيره بايده، اذا ما قدر فبقلبه، اذا ما قدر فب 35 مليون دولار. قول ما كفت ال 35 مليون دولار لتغيير المنكر، سهلة، جيب لها عقد ثاني. تريد انت تريني ام اريك؟ هاي الوثائق امامكم العقد اللي موقع داخل الفندق، انا ما شايف عقد لمجلس هيئة يتوقع بداخل الفندق مع الايرانيين ب 51 مليار عراقي. هاي الصفقة اللي دبرت بليل، المشروع الاستراتيجي المفروض يبنى بالعراق من اموال الوقف السني، اموال الجبايه، واموال الايتام. شو استاذ، وبحسب هذا الكلام صاله الملهى اللي بيه الفندق كان بيرقص للصبح، ويا الوقف السني صار الموضوع مالته سحت للصبح. يعني فشنو، قعدت الصبح لقيت الوقف مشتري ملهى. النوباني مريض انا تعبان يا اخوان، والله تعبان، والدنيا لو مدرسه كان بطلت من عندها من زمان. خليكم ويانا ونسوي سحبه على السيارة مال مسابقة الفقان. خليكم ويانا. مثل وما وعدتكم بالموسم الفات على انه احنا راح نسوي نجيب ننطي سيارة للي يفوز بمسابقه الفهقان، وشاركوا ويانا هواية مثل ما تشوفون قدامكم، وراح نسحب قدامكم الاسم اللي راح يفوز بسيارة، واللي هي موديل 21، سيارة مو هينة. والشباب اللي هنا موجودين ورايا تفاجئوا بالموضوع، ما يدرون، عبالهم سحبه على بلاي ستيشن، فصارت اكو صدمة بالقصة هنا، فدا يقولون انه لو مشاركين والله هيك. بدي احكي صدق مو شقه، فانا اسف والله فاتت راحت عليكم. فهسه راح نبدي بالسحبه على السيارة. اللي نص الكادر من ثلاث ارباع، ما ادري كل الكادر حاط عينه عليها. فالسحبه على السيارة اللي راح تكون من نصيب واحد من اللي شاركوا بمسابقه الفهقان واللي جاوبوا على المبالغ اللي موجودة بالفهقان. الرقم النهائي اللي طلع بالفهقان اللي صار الارقام، الفلوس الضايعه بالفساد بالعراق بفقره الفهقان اللي احنا مطلعيها فقط، كانت هذه راح تطلع هسه على الشاشة، ما راح اقدر احكيها انا كلش طويلة. فهسه نتوكل ونسحب ونشوف منو، ما راح اقول سعيد الحظ، المكنص اللي راح ياخذ السيارة. يلا اسمك ما موجود، اسمك ما موجود. So Elena, I want you to put your hand, then mix, then choose one. يا الله. سيارة سيارة. تفضل يلا. Go ahead. يا الله يا الله يا الله. هذا these two put them also. These two here. Which one? حتى لا ايش اسمه. ايه. Now mix. Close your eyes. Close your eyes. Now choose one. وسام اتش محمد. وسام اي وسام مو احمد طلع اسمه. وسام محمد ما ادري شنو، اتش محمد يمكن، ما ادري، حسام ما ادري شنو. فوسام حبيبي الف مبروك السيارة، راح تجيك وراح تشوفون الفيديو الذي يؤكد على مصداقية الموضوع بالحلقات القادمة. فالف مبروك وسام السيارة، تستاهلها، وان شاء الله مباركة عليك، ما لك علاقة بالعيون المحطوطه عليك. الف مبروك، شكرا جزيلا، نشوفكم الحلقة الجاية، تصبحون على خير.